السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد. كيف وعدتكم الحصة الماضية بلي غنبدا معكم لا كونجوغيزون من الصفر. بالنسبة للدرس ديال اليوم غيكون الجزء رقم 1 في سلسلة تعلم لا كونجوغيزون. كيف راكم عارفين لا كونجوغيزون ماشي شي حاجة بسيطة اللي غادي نخدموها في فيديو واحد، لذلك الفيديوهات الخاصة بلا كونجوغيزون غنحطها مرقمة بأجزاء باش يوصلكم لي فيديو بالترتيب. اذا الدرس ديال اليوم هو الجزء رقم 1، وهاد الحصه غنخدم معكم واحد التعريف شامل ومن البدايه. ما بغيتش نبدا معكم بلي طون يعني لو بريزون لو باسي اكسيتيرا، بغيت نبدا معكم من البدايه اي من الصفر باش تفهموا مزيان. تبعوا معايا الفيديو الى نهايته وان شاء الله تستافدوا معايا. قبل ما نبدا ما تنساوش الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس، وايضا ضغطوا على جيم اذا عجبكم الفيديو. اول حاجه غنبداو بها هي لي مود. اللغة الفرنسية كتشتمل على 7 ديال لي مود. لي مود بالعربية هي الصيغ. بالنسبة لهاد لي مود عندنا لانفينيتيف، لانديكاتيف، لو سوبجونكتيف، لو كونديسيونيل، لو بارتيسيب، لامبيراتيف اي لو جيرونديف. بالنسبة لهاد لي مود كنقسموهم الى قسمين، عندنا لي مود بيرسونيل اي لي مود امبيرسونيل. لي مود بيرسونيل كي سو كونجوغ اون بيرسون، يعني هي الصيغ الشخصية، يعني اللي ممكن أن الفعل يتصرف فيها، اللي هي الانديكاتيف، لو سوبجونكتيف، لو كونديسيونيل اي لامبيراتيف. لي مود امبيرسونيل هما الصيغ لا شخصية اللي الفعل ما كيتصرفش فيها، اللي هما الانفينيتيف، لو بارتيسيب اي لو جيرونديف. بالنسبه لهاد لي مود كاملين غنعطيكم عليهم واحد التعريف باش تعرفوا شنو هو مود، لاش كنحتاجوه وشنو هي الدواعي ديال الاستعمال ديالو. غنبداو باسهل واحد اللي هو لانفينيتيف، اللي هو ساهل وبسيط. لانفينيتيف اي لا فورم دو فيرب نون كونجوغي. لانفينيتيف هو الشكل ديال الفعل غير مصرف، يعني الفعل كيكون مازال ما قصناش، مازال ما صرفناش. on reconnaît l'infinitif à sa terminaison، يعني باش كنعرفوا الانفينيتيف كنعرفوه بلا تيرمينيزون ديالو، يعني بالنهايه اللي كتكون اما er او لا er او لا oer ou bien re. هنا عطيتكم des exemples. par exemple fermer se termine par er. fermer بما ان هاد لو فيرب كيتسالى ب er اذا هاد لو فيرب راه ما مصرفش. finir se termine par ir. vouloir se termine par oir et vendre il se termine par re. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الانفينيتيف ساهل، هو الفعل يعني مازال ما قصناش، مازال ما صرفناش. ندوزو لانديكاتيف. L'indicatif est le mode personnel le plus employé dans la conjugaison. L'indicatif هو le mode اللي كنستعملوه بزاف لا conjugaison. Il permet de situer une action dans le temps. هاد الانديكاتيف يعني بالعربيه كنسميوه صيغه الدلاله. هاد الانديكاتيف هو اللي كيسمح لنا اننا نحددوا واحد الحدث في الزمان. يعني كيفاش في الزمان كنبينوا ان هاد الحدث اللي وقع واش وقع في الحاضر او لا في الماضي او لا في الفيتور. الانديكاتيف او الصيغه الدلاليه كتحتوي على مجموعه الازمنه اللي كنقسموها الى قسمين، لي طون سامبل اي لي طون كومبوزي. لي طون سامبل اي الازمنه البسيطه. الازمنه البسيطه هي اننا فاش كنجيو نصرفوا الفعل كيكون على شكل سوجي بلس فيرب، يعني ضمير زائد فعل. بالنسبه لي طون كومبوزي كيكون على شكل سوجي بلس اوكسيليير بلس بارتيسيب باسي، اي ضمير زائد مساعد زائد اسم المفعول. بالنسبة لي طون سامبل عندنا لو بريزون اللي هو الحاضر، لامبارفي الماضي الناقص، لو باسي سامبل الماضي البسيط، لو فيتور سامبل المستقبل البسيط. بالنسبة لي طون كومبوزي عندنا لو باسي كومبوزي الماضي المركب، لو بلوس كو بارفي الماضي التام، لو باسي انتيريور الماضي المتقدم، لو فيتور انتيريور المستقبل المتقدم. إضافة عندنا لو باسي ريسون الماضي الحديث، لو فيتور بروش المستقبل القريب. هاد لي دو طون ايضا نقدروا نضموهم لانديكاتيف car il permet de situer une action dans le temps، حيتاش هاد لي دو طون ايضا هاد الازمنه بجوج كيمكنونا من تحديد واحد الحدث في الزمن. بالنسبه لهاد لي طون دو لانديكاتيف غادي نخدمهم معكم ان شاء الله في دروس قادمه واحد بواحد. غنخدموا لا باغ اكزومبل لو بريزون، دواعي الاستعمال، كيفاش كنصرفوا لو فيرب في لو بريزون، شنو هي لا تيرمينيزون. شاك طون غادي نعطيكم لها ريغل ديالو. بالنسبه لهاد لي طون اللي خدمنا ديال لانديكاتيف ب10 نقدروا نقسموهم على واحد الخط زماني، لو باسي، لو بريزون اي لو فيتور.
بالنسبة للماضي كيشمل l'imparfait, le passé simple, le passé composé, le plus que parfait, le passé antérieur et le passé récent. بالنسبة le présent عندنا في l'indicatif فقط le présent et pour le futur عندنا le futur simple et le futur proche. الوغ كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا الصيغه الدلاليه شنو هما الازمنه اللي كتحتوي عليها وان شاء الله غادي نخدموا كل زمان كما يجب. On passe au subjonctif أو صيغة التمني والشك. بالنسبة لهاد الصيغة كتحتوي على 4 الأزمنة اللي كنقسموهم لي طون سامبل et les temps composés. Pour les temps simples عندنا le présent et l'imparfait. Et pour les temps composés عندنا le passé composé et le plus que parfait. يعني بالنسبة لهاد الأزمنة غنشرحهم لكم في فيديوهات قادمة إن شاء الله. On utilise le subjonctif pour. يعني كنستعملوا le subjonctif من أجل pour exprimer un souhait يعني باش نعبروا على واحد التمني. Par exemple, je souhaite que tu sois présent. كنتمنى أنك تكون حاضر. Une volonté يعني الإرادة. Je veux que mes parents soient fiers de moi. يعني بغيت أن والدي يكونوا فخورين بيا. Une obligation يعني الإجبار. Il faut que tu viennes. يجب أن تأتي. Un ordre يعني الأمر. Il faut que tu sois avec nous. يجب أن تكون معنا. Un doute يعني الشك. Je doute que Jean soit allé au travail en voiture. كنشك أن جان يكون مشى للعمل بالسيارة. Une possibilité يعني إمكانية. Il est possible que je sois en retard. يعني ممكن أنني نكون متأخر. Une nécessité يعني الضرورة. Il est nécessaire que tu prennes de l'argent. يعني من الضروري أنك تأخذ النقود. Une émotion يعني المشاعر. Je suis heureuse qu'il fasse beau. يعني أنا سعيدة لأن الطقس جيد. Le conditionnel أو صيغة الشرط كيحتوي فقط على زمنين اللي كنقسموهم le temps simple اللي هو le présent, le temps composé اللي هو le passé. غير le passé كيف كتشوفوا هنا عندنا على جوج أشكال la première forme et la deuxième forme. La plupart كنستعملوا la première forme. La deuxième forme on l'utilise rarement يعني كنستعملوها نادرا. On l'utilise juste pour marquer un langage soutenu يعني كنستعملوها فقط باش نبينوا واحد اللغة راقية. On utilise le conditionnel pour نستعمل صيغة الشرط من أجل exprimer un désir, un souhait, un rêve يعني من أجل التعبير عن الرغبة, عن الأمنية أو عن الحلم. Donner un conseil ou une proposition يعني إعطاء نصيحة أو اقتراح. Demander quelque chose poliment طلب شيء بأدب. Donner une information sans certitude إعطاء معلومة دون يقين. Formuler une hypothèse. صياغة فرضية. إذن on passe à l'impératif أو لا صيغة الأمر. L'impératif se conjugue seulement à 3 personnes. يعني صيغة الأمر كتصرف فقط في 3 ضمائر. Le deuxième personne du singulier يعني هو tu. Le premier personne du pluriel nous. Et deuxième personne du pluriel اللي هو vous. Le mode impératif ne comporte que 2 temps, le présent et le passé. يعني صيغة الأمر كتحتوي فقط على جوج الأزمنة اللي هو le présent et le passé. كنقسموهم أيضا le temps simple اللي هو le présent ou le temps composé اللي هو le passé. On utilise l'impératif pour نستعمل صيغة الأمر من أجل إعطاء un ordre يعني أمر va te coucher اذهب للنوم. Une défense النهي ne joue pas au feu لا تلعب بالنار. Une demande طلب cueille seulement les fruits mûrs s'il te plaît اقطف فقط الفواكه الناضجة من فضلك. Un conseil نصيحة dors si tu veux être en forme demain نم إذا كنت تريد أن تكون بصحة جيدة غدا. Un souhait أمنية passe un bon moment au terrain امضي وقتا جيدا في الملعب. Le participe هاد لو مود هذا كيحتوي على جوج ديال لي فورم لا فورم سامبل اي لا فورم كومبوزي الشكل البسيط والشكل المركب. بالنسبه للشكل البسيط عندنا لو بارتيسيب بريزون اللي هو اسم الفاعل اي بور لا فورم كومبوزي عندنا لو بارتيسيب باسي اللي هو اسم المفعول.
Alors, on commence par le participe passé. À quoi sert le participe passé? Il sert principalement à conjuguer un verbe au temps composé de l'indicatif. يعني كنحتاجوه أساسا لتصريف فعل في الأزمنة المركبة ديال الصيغة الدلالية. Il sert à conjuguer les verbes à la voix passive. كنحتاجوه لتصريف الأفعال في المبني للمجهول. Il sert aussi à s'employer comme un adjectif qualificatif. كنستعملوه أيضا كنعت. Et pour le participe présent اللي هو اسم الفاعل, on l'utilise pour exprimer la cause. كنستعملوه للتعبير عن la cause اللي هو السبب, ou bien subordonné relatif en qui. Et le dernier mode, c'est le gérondif. Le gérondif est اسم الفاعل الدال على الحال. Le gérondif indique qu'une action se passe en même temps qu'une autre. يعني le gérondif كيبين لنا أن حدث كيدوز في نفس اللحظة مع حدث آخر. Les deux actions sont dites simultanées. هاد الحدثين بجوج كنقولوا على أنهم متزامنين. Le gérondif comporte deux formes. La forme simple et la forme composée. Pour la forme simple, on a le présent, et pour la forme composée, on a le passé. L'emploi du gérondif, يعني استعمال le gérondif. فوقاش كنستعملوه؟ فاش كتكون عندنا لا سيمultanéité هو التزامن, يعني كيكونوا جوج الأحداث كيوقعوا في نفس اللحظة. Ou bien pour exprimer une condition للتعبير عن الشرط, pour exprimer la manière للتعبير عن الطريقة, ou bien la cause للتعبير عن السبب. الوغ كيف سبق لي قلت لكم, هذا واحد التعريف شامل لا كونجيغيزون باش تعرفوا راسكم فين واقفين, شنو فاهمين وشنو ما فاهمينش. بالنسبه لهاد الازمنه غادي نشرحهم لكم كاملين ان شاء الله في فيديوهات قادمه. ما تنساوش كيف قلت لكم الاشتراك في القناه, تفعيل الجرس, وايضا ضغطوا على جيم الى عجبكم الفيديو, وايضا شاركوا الفيديو مع اصدقائكم. et à bientôt.